في أعماق الغابة الاستوائية، حيث كانت الأشجار تعانق السماء وتغريد الطيور لا يتوقف. كانت الحيوانات تعيش في سلام، كل شيء يسير كما يجب، الماء يتدفق والخضرة تملأ المكان والحياة تنبض بهدوء. لكن في صباح غريب لاحظت الطيور شيئاً غير معتاد، صوت خرير الماء قد اختفى. توجهت الحيوانات إلى النهر فوجدته وقد بدأ يجف، تيار الماء الهادئ لم يعد كما كان. وبسرعة دعي لاجتماع طارئ في ساحة الغابة الكبرى. تجمعت الحيوانات من كل حدب وصوب، الكل جاء والقلق باد على الوجوه. جلس الفيل في المقدمة ضخماً واثقاً، وبجانبه الأسد ملك الغابة الذي لم يكن يتكلم كثيراً، لكن حضوره وحده كان كافياً ليشعر الجميع بالأمان. نهض الفيل أولاً بصوته العميق الذي تردد صداه بين الأشجار، قال: يا أصدقاء، هذا الوضع لا يحتمل الانتظار. لا نحتاج لتحقيقات أو نقاشات طويلة. سأذهب الآن إلى مجرى النهر وأقتلع كل ما يقف في طريق الماء: صخور، طمي، جذوع أشجار، لا مشكلة. بقوتي سأعيد المياه كما كانت. صفق بعض الحيوانات، خاصة تلك التي ترى أن الحلول المباشرة هي الأسرع. القرد قفز بحماس، والطيور زقزقت دعما، حتى بدأ أن الجميع اقتنع. لكن الأسد ظل صامتاً، ثم نهض ببطء. عيناه الثاقبتان مرتا على وجوه الحضور، ثم قال بصوته الهادئ العميق: أنا لا أشك في قوة الفيل، لكنه نفسه يعلم أن القوة بدون فهم قد تضر أكثر مما تنفع. إذا اقتلعنا كل شيء دون معرفة السبب، ربما ندمر الغابة إلى الأبد. علينا أن نعرف أولاً لماذا جف النهر. سادت لحظة صمت، ثم أشار الأسد إلى البومة الحكيمة وقال لها: أنت الأقدر على رؤية الصورة كاملة. حلقي فوق مجرى النهر وتبعيه حتى منبعه، وعودي إلينا بالحقيقة. حل الليل، وبدأت البومة رحلتها. طارت في السماء المظلمة، وعيناها اللامعتان تراقبان الأرض من فوق. تتبعت النهر من حيث توقف، مروراً بالغابة، حتى وصلت إلى منبعه في منطقة بعيدة. وهناك رأت مفاجأة لم تخطر على بال أحد: مجموعة من القنادس كانت قد بنت سداً كبيراً من فروع الأشجار والطين. كان السد قوياً يمنع المياه من الوصول إلى الغابة. انتظرت البومة قليلاً ثم عادت لتروي ما رأت. في الصباح اجتمعت الحيوانات من جديد. وقفت البومة وقالت: لقد وصلت إلى منبع النهر، وهناك وجدت مجموعة من القنادس من غابة أخرى. بنوا سداً ضخماً ليحتفظوا بالماء، لأن منطقتهم تعاني من الجفاف. ما يفعلونه تسبب في حجب المياه عنا، لكنه لم يكن بدافع الأذى، بل بدافع الحاجة. ساد الصمت وبدأت الهمسات. فقال الأسد: علينا أن نتفاوض مع القنادس ونساعدهم كما نساعد أنفسنا. وذهب الأسد بنفسه والتقى بالقنادس عند السد. بهدوء شرح لهم الوضع، وأخبرهم أن الغابتين يمكن أن تتعاونا بدل أن تتصارعا. تحدثوا، تفاهموا، واتفقوا. القنادس وافقت على تعديل السد ليمر جزء من الماء إلى الغابة، على أن تتلقى مساعدات من الحيوانات الأخرى في تخزين المياه بطرق ذكية. وبالفعل بدأ الماء يتدفق من جديد. النهر عاد ينبض بالحياة. الأشجار انتعشت والحيوانات رقصت فرحاً. وفي يوم الاحتفال الكل يرقص وسعيد. وقفت الزرافة وقالت: كلنا نحب الفيل ونثق في قوته، لكن الحكمة كانت السبب في نجاتنا، ولهذا يظل الأسد ملك الغابة، ليس لأنه الأقوى، بل لأنه الأذكى والأقدر على اتخاذ القرار الصحيح وقت الأزمات.